نرجعوا للمعتقدات اللي كدير لنا واحد ال bloc في حياتنا. مثلا تربيتي في واحد البيئة ديما فيها اللوم وديما فيها السب وديما فيها التركيز على العيوب ديالك او على النواقص ديالك. مثلا عندك ديري انت راكي بنت، ردي بالك راك ما غاديش تقدري، انت هكا انت هكا، او انت كتبقاي مركزه بزاف على السلبيات ديالك. انا رقيقه، انا قصيرة بزاف، انا غليظة بزاف، انا هكا، انا ما غاديش نقدر. هاد الاشياء او هاد المعتقدات اللي كتبقاي مركزه عليها في حياتك هي اللي كدير لك هذاك ال bloc في حياتك، او كتهبط لك من ال self-esteem ديالك. كيف قلنا ال self-esteem هو تقدير الذات. واش عمركم شفتوا شي وحده في ال social media في الاول من يلا كتشوفيها كتقولي ما زويناش، ما عجبتنيش، من بعد ملي كتبقاي تفرجي في الفيديوهات ديالها كتقولي مقبولة، زوينة، كتعجبني.